عارفين إيه مواصفات الستات اللي بتدعي العلم بالفاشن؟ هتلاقيها على فكرة المواصفات دي مش للحكم على الآخرين، دي في حالة ما إذا حد ابتدى يتدخل في حياتكم ويقول لكم انت لابسة ده مش مناسب، او لا المفروض تلبسي كذا، او ليه ما بتلبسيش كذا. عشان لو حد دخل في حياتكم تفهموا بسرعة الشخصيات اللي بتدعي العلم بالفاشن مواصفاتها ايه، فما تردوش عليهم، تخرجوهم برا حياتكم خالص. منهم يعني اللي بتطلع سكين كتير قوي، تلبس مفتح مبالغ فيه اوفر عشان هو ده اللي بيخليها ستايلش. او هتلاقوها بتلبس تايت قوي على جسمها علشان تبان ستايلش، يعني ممكن كمان تدخلهم مع بعض، يعني تكون تلبس هدوم تايت زيادة عن اللزوم وفي نفس الوقت بتطلع سكين كتير، بتشو سكين كتير قوي. فكده هي تبقى بقى ايه، ستايلش. هتلاقوها وهي قاعدة وسط اصحابها الستات اللي زيها تقريبا مستنسخين من بعض، تقريبا كلهم واحد. تقريبا درجة الشعر، لون الشعر واحدة. يعني فرق اصفر فاتح اصفر غامق، يعني عارفين حاجات كده. كلهم بيلبسوا تايت، او كلهم بيطلعوا سكين كتير قوي، يعني او الاتنين مع بعض. هتلاقوا هي استنساخ من اصحابها. هتلاقوا ان البورد بتاعها على بنترست اذا هي سايبه ناس تشوفه تتفرج عليه، مش عاملاه خاص بيها، يعني هتلاقوا ان الحاجات اللي على بنترست بتكوبي منها وتبيست عليها، تروح السوق تشتري بالظبط اللي هي شافته على بنترست، ولا بتلبس حاجات مناسبة للبادي شيب بتاعها ولا الهواء. انا قبل كده قلت لكم مرة اني شفت واحدة جسمها triangle body shape وكانت لابسة body contrast، والبادي كونتراست هو موضوع الفيديو ده ما يناسبش غير واحدة hourglass. وعلى فكرة لما قعدت سيرش اكتر واكتر اكتشفت ان مش اي hourglass تلبس البادي كونتراست. البادي كونتراست من مواصفاته ان هو stretch tight، مفروض دي مواصفاته ان هو بيكون ماسك على الجسم. فال hourglass body shape اكتر body shape balanced، عظم الكتف قد عظم الحوض. انا على فكره الموضوع ده فرحني جدا، كنت مبسوطه قوي ان انا عرفت المعلومه دي. قلت البس بقى، انا ما اقعدش ادقق انا بلبس ايه. طبعا اكتشفت ان حتى الاور جلاس في حاجات لازم تدقق فيها، ولو ما دققتش بيبان شكلها ضخم عريضه. الاور جلاس بادي شيب في broad frame وفي narrow frame، والبراد فريم عظم الكتف وعظم الحوض الاتنين نفس العرض، يعني مفيش فرق، لكن عريض، هيكل عريض. اما بالنسبة للنارو فريم لا، الهيكل مش عريض. دي تلبس على فكرة بادي كونتراست يكون ستريتش وزي ما انتوا شايفين شكله حلو عليها، لكن اللي عظمها عريض ما ينفعش تلبس ده. وهذا اكتشفته بعد كده لما قعدت سيرش اكتر. انا ال hourglass بتاعي broad frame، ما ينفعش البس body contrast، ما ينفعش البس مخطط بالعرض يعرض اكتر، ما ينفعش البسه قصير كده لاني مش طويل. لما الواحدة بتدقق اكتر في شكل جسمها بتفهم، بتشوف ايه الصح وايه الغلط. الفاشن والستايلينج والباترن ميكينج كله دراسة، كله دراسة. الفلسفة في الحاجات دي فلسفة فتاوي كده، وناس قاعدة حاطة رجل على رجل وهم عايشين الدور وصدقوه، هم دول بيفهموا في الفاشن، في حين ما هم فاكرين ان لما يبقى شكلها مبالغ فيه تمام هو كده، دي كده بقت ستايلش. اطلاقا، دي جرأة زيادة عن اللزوم ومش في مكانها. وزمان كانوا يقولوا الواحد عشان ما تتعكسش تلبس، ما تلبسش تايت، لا مش حكايه تتعكس وما تتعكسش. ما دلوقتي كل الستات تنزل تركب عربيات وبتخش اماكن مقفوله، مش فكره معاكسه، فكره الشكل غلط. يعني اقول ايه، ده الستايلينج ده من ضمن الحاجات اللي الواحده لازم تتعلمها قوي على فكره. يعني
مش عارفه اقول ايه، يعني لو ما اتعلمتش اي حاجه في الفاشن تتعلم ستايلينج. ليه؟ الموضه تروح وتيجي زي ما تروح وزي ما تيجي. البادي شيب هيتغير، يعني واحده جسمها inverted triangle ده هيتغير في حاجه؟ هتفضل inverted triangle، هتفضل triangle body shape، هتفضل rectangle body shape. فلازم تعرف تلبس ازاي، والموضوع ده محتاج دراسة، مش محتاج فتاوي، مش محتاج الناس تقعد تتفلسف وهي حاطه رجل على رجل وفاكره انها عشان بتلف في السوق كتير وبتشتري حاجات مفتحه وضيقه ومعرفش ايه كده خلاص. الاور جلاس على فكره اللي هو البراد فريم مش المفروض انها تلبس حاجه متكسمه قوي على الجسم، على الرغم من ان الاور جلاس هو ده اللي المفروض الواحده ما تبالغش ولا من فوق ولا من تحت، يعني ولا من عند الكتاف ولا من عند الحوض ولا اي حاجه خالص. يعني الهدوم لازم تبقى بتخدم البادي شيب، هو بيشتغل لوحده كده، هو بالانس مع نفسه، هو بيشتغل لوحده. مش المفروض ان هي تعمل باف سليف او تعمل لو تفتكروا في الثمانينات كان في موضه كنت ما بحبهاش ومش بطيقها، اللي هي الابليتات، الستات كلها ماشيه وحاطه ابليتات تحت الجاكيتات والبلوزات. بالتالي لو لابسين كات هيحطوا ابليتات كمان. في الفترة دي كانوا بيتكلموا في قوة المرأة ومش قوة المرأة، والستات كتير كانت بتعمل كده وكان شكلها بيطلع غلط. يعني لو واحدة جسمها inverted triangle وعملت اوبليتات حاجة مأساوية خالص، هتبقى عملاقة. لو واحدة جسمها hour glass هتبوظ البالانس بتاعه لو عملت الاوبليتات دي وبلغت في الكتاف، هتبوظ البالانس كده، هتعرض كتافها عن الحوض. الاور جلاس تلبس القماشة اللي بتاخد الكيرز بتاعت الجسم، حبذا لو فيها درجة ستريتش، لكن تبقى ماسكة وتايت على الجسم. بالنسبة للبراد فريم غلط، لازم تبقى واخدة الكيرز بتاعت الجسم وفي نفس الوقت مش ماسكة فيه عشان ما تعرضهاش وتضخمها وتخلي شكلها غلط. الأحسن بالنسبة لطولها متوسط أو اللي مش طويلة أصلا تلبس طويل، ما تلبسش قصير فوق الركبة عشان برضو ما يبقاش فيه مبالغة. بصوا، انا شفت الناس اللي كانت بتتفلسف عليا لابسه بادي كونتراست وجسمها مش مناسب، البادي شيب بتاعها مش مناسب للبادي كونتراست، وكمان لابسه قصير، ويعني عارفين اللي هو بجد. انا شفت الناس اللي كانت تتفلسف عليا وعايشه الدور عليا وانا كنت مصدقه بيعملوا الغلطات دي. عشان كده انا بعمل لكم فيديوز ستايلينج علشان مش اي حد يتفلسف عليكم ويدعي ان هو عارف ستايلينج. الستايلينج ان ما كانش يدرس ما حدش هيعرف فيه حاجه بجد. على فكره حتى اذا تابعتوا حاجات فور فري اونلاين وحاجات كده، برضو دي مش دراسه، لازم دراسه، لازم حد يروح لحد بيفهم في الستايلينج قضى عمره بيشتغل ستايلينج علشان يفهم منه. غير كده انسوا، ما تسمعوش لاي حد. عايزين تسالوا حد، اسالوا حد متخصص. عايزين اتعلموا من حد متخصص، وما تتعلموش من اي حد كده وخلاص، او يعني حد قال لكم ده شكله كويس عليكم، او ليه لابسه ده وده شكله غلط. انا بقول لكم 99.9% من الناس اللي بتنصحكم ما بتنصحكوش لمصلحتكم. هو كل الموضوع ان انا بس فقت لان الواحده قبل لما بتطور نفسها وبتتعرف على البادي شيب بتاعها وعلى السكين تون وايه اللي يناسبها وايه اللي ما يناسبهاش، فكره التطوير، مرحله التطوير دي لوحديها بروسس طويله قوي، بتاخد وقت وبتاخد سنين من عمر الواحده. يعني تعمل حاجه اسمها بترفع الفريكونسي، بترفع الفايبريشنز بتاعت الواحده. هتقولي ازاي ده داخل مع ستايلينج، ايه العلاقة؟ هقول لكم ان انتوا طول ما انتوا في وسط الناس اللي بتفايبريت على فريكونسي منخفض، للأسف انتوا بتبقوا مصدقينهم، فاكرين ان دول حقيقيين. ما هو ده اللي احنا اتخلقنا فيه، ده اللي احنا نعرفه، ده الديفولت، ده اللي شفناه طول عمرنا. لا، في حاجات تانية على فكرة، في فريكونسيز تانية، في تايم لاينز تانية. واول لما بتبتدوا تشتغلوا على نفسكم في حاجه، عشان كده انا مش عايزه طبعا اعمم ان الناس كلها تدرس فاشن او خياطه او باترون، لان في مواهب كتير. بس فكره ان الواحده تهتم بنفسها وتبتدي تشتغل على دماغها وتتطور، الفريكونسيز دي بتعلى، بتتعرف على نفسها بعد كده، بتفهم ان لما بتعلى بالفريكونسي بتفهم ان
هي كانت بتفايبريت على فريكونسي منخفض، بتفهم ده وبتستغرب انا الناس دي كنت قاعده معاهم ازاي ومصدقاهم ازاي وشايفاهم مثاليين وبيفهموا وايه ده. يعني كله كان بيتفلسف وانا كنت طول الوقت مصدقه. ما تصدقوش اي حد يتفلسف عليكم يا جماعه. أه بصوا، يعني هو كله داخل في بعضه، كله حاجه واحده فعلا. يعني هنا لو انا هنقل على حته كده عشان افيدكم فيها في الحياه عموما، مش بس في الفاشن والستايلينج. انا دخل حياتي ناس في فتره، يعني اقول لكم الحق، يعني اقول لكم الحقيقه، كانت ريحتهم طالعه بجد. يعني كنت شمالهم ريحه، وكانوا بيلبسوا هدوم شكلها غريب قوي. ولما الناس دي استمرت في حياتي فتره طويله، لقيت ان انا مش مركزه مع نفسي، ولا بتطور، ولا كنت بطلع لقدام، كنت مغيبه. وكانوا بعد كده شويه بشويه لقيتهم مع الوقت بدأوا هم يشتروا براندز وحياتهم تنتعش والدنيا اتقلبت. وبعدين أول ما بدأت أفوق لنفسي بعد فترة من مذاكرة باترون وخياطة تحديدا مع برانيك هيلينج، بديت أحس إن جايلي فايبز غريبة قوي من الناس دي، وبديت أقطع كورس. عايزة أقول لكم إن أنا بديت أفوق، أفهم نفسي أكتر، أدرس ستايلينج، أدرس دريبينج، اروح لحتت تانية في المجال بتاع الانرجي والهيلينج، يعني الايزوتيريك تيتشنجز والحاجات دي. وفضلت اقطع في الكوردز، وبعدين اكتشفت ان انا عندي انرجي رهيبه، انا قادره اركز مع نفسي ومع شكلي وفي شعري انا مره عملت فيديو على ان انا كنت فتره بعالج شعري، والفيديو ده فيه نصايح لعلاج الشعر. انا مش دكتوره ولا شرحت فيه حاجه ليها علاقه بال energy healing ولا حاجة، مع ان في energy healing للشعر. لكن انا قلت حاجة بسيطة الواحدة ممكن تبتدي تخرج من الستريس وتقطع كوردز وتظبط شعرها وتجيب حاجات معينة لشعرها. هحط لكم اللينك بتاع الفيديو ده اذا عاوزين تشوفوه. وبديت ارجع لنفسي، وبديت اعرف على البادي شيب، وبديت اعرف ايه اللي يناسبني وما يناسبنيش، وبديت ادخل اكتر في الفاشن يعني ادرس جوانب تانية. بديت اشوف ايه اللي يناسبني في الوان ميك اب والمانيكير، بديت افهم الستايل بتاعي، بديت افوق. التوكسيك ريليشن شيبس بتسحب الواحدة لتحت وبتخليها تصدق الاكاذيب. دي illusion. اللي احنا عايشين فيه ده كان illusion. الواحدة لما بتطور نفسها الفريكونسي بيعلى، بتفهم حاجات عمرها كانت ممكن تتخيل ان الناس اللي حواليها كانوا كده او بيعملوا كده او قصدهم كده. محدش بينصحكم لمصلحتكم. اللي بيتفلسف عليكم في اي حاجه مش بينصحكم لمصلحتكم، بيبقى عايز يعيش عليكم الدور وشايفكم مصدقينه لانه ضعيف، بياخد منكم انرجي. لما بتعملوا يا واحده اتفلسفت عليك وقالت انت ما تلبسيش ده والبسي ده، وانت سمعتي كلامها، هي كده خدت منك انرجي، صدقتيها وعملتي اللي هي عايزاه، خدت منك انرجي. اطلعوا من الفريكونسيز اللي تحت قوي دي، اللي فيها ناس عايشة ادوار مش بتاعتها، بيكدبوا الكذبة على نفسهم ويصدقوها، ولا فاهمين فاشن ولا فاهمين حاجة، والسيستم مخليهم عاملين زي البابتس. واللي بيتقال لهم يلبسوه بيلبسوه، دولابهم كله مبني على السوق فيه ايه، مش على ان هم بيختاروا هدوم مناسبة للستايل بتاعهم او للبادي شيب بتاعهم اطلاقا. هم حسب ما بيتقال لهم بيعملوا. هم كمان مغيبين على فكرة. اي واحدة هتهتم بنفسها وهتشتغل على دماغها هتفوق بجد.
هو انا في الفيديو ده لقيت نفسي دخلت كام حاجه في بعض، بس بصراحه انا حاسه اني كنت عايزه اقول الكلام ده الحقيقه. يعني انا حاسه ان في ناس اكيد لو سمعت الكلام ده هتبتدي تشتغل على نفسها. اوعوا تسيبوا نفسكم كده، اوعوا تصدقوا اي حد. التعليم بقى حتى رخيص جدا. انا لما كنت اصرف على اي كورس كان يتقال لي عماله تصرفي على كورسات، ولما يشوفوني بصرف على حاجه اي كلام، يعني خروجه مش عارف قعدنا في كافيه وصرفت قد ايه، عادي مفيش مشكله، محدش بيعلق. اول بس ما الناس تعرف انا صرفت على كورس، اشتريت كورس طول الوقت كورس، مش لازم على فكره، مش طول ما انت قاعده تشتري في كورسات واشتري في ايه ده، ايه كميه صرف الفلوس دي؟ هو ده اللي مش عايزين نصرف عليه. هو ده اللي هم عارفين كويس قوي من جواهم، حتى لو بطريقه مش واعيه قوي، ان ده اللي هيخلي دماغي احسن، وان ده اللي هيخليهم ما يقدروش يكنترولوني، هو ده اللي هيخليني ما بقاش under control. صعب السيطرة عليا عشان بشتغل على دماغي، عشان بفهم. هو ده اللي بيخلي الناس تهاجمكم اول ما تبتدوا الطريق بتاع التطوير. لا خدوها مني، هي دي الحقيقة، هو ده اللي انا مريت بيه. وبصراحة محدش يستاهل ان انتوا تشتغلوا عليه وتصرفوا عليه غيركم انتوا. قولا واحدا، بس القضاة دايما يقولوا الكلمة دي، قولا واحدا، ان دي الحقيقة. الستات اقوياء فوق ما تتخيلوا، بس لو دخلت في الفيمينين انرجي بتاعتها، وزنت ما بين الفيمينينيتي والماسكولينيتي، بتبقى unstoppable حقيقة يعني. شكرا لوقتكم، شكرا لمتابعتكم، اتمنى الكونتنت يكون عجبكم. لو عجبكم please like and share، واعملوا سبسكرايب للشانل وضغطوا النوتيفيكيشن بقى. اشوفكم الفيديو الجاي.